مشفى الشهيد محمد البوز طمعة مصريين بيشكر أمة واحدة على تقديم جهاز الأشعة، لأنه صار له هلا تقريبا عندنا شيء 3 شهور ونص الجهاز متعطل، والله يجزيهم الخير والله يعطيهم العافية يا رب العالمين. بارك الله فيك. كل شيء جربنا بكل جيد هذا الجهاز الحمد لله شغال.